السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله يا أحبابي، أهلا بكم بلقاء متميز في صناعة المحتوى وبتحت عنوان الإنفوغراف في برنامج مايكروسوفت باوربوينت. عموما رسومات الإنفوغراف بتلزم أي حد فينا، سواء كان في مضمار التدريب أو كان عندك حلقات بحث أو مشاريع تخرج أو أطروحة معينة. رسومات الإنفوغراف هي التعبير السلس والبسيط وعرض المعلومة بطريقة مبتكرة واحترافية. لذلك أي حد فينا بيستخدم برنامج الباوربوينت بيلجأ إلى اكتساب مهارات تصميم الإنفوغراف. بلقاء اليوم رح ناخد وجهة نظر إبداعية وجميلة وبشكل 3D ومع انيميشن لرسم وتصميم عناصر الإنفوغراف. فتكرما محتاج من حضرتك تركز بكل تفاصيل هذا الفيديو، لأن اليوم رح نقدم مهارات جديدة ما سبق وقدمناها لحضراتكم. فقبل ما نبدأ يا أحباب القلب، تكرما ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات وتعمل مشاركة لهذا الفيديو. وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناتنا بنتشرف فيك، اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك من أحمد صالح كل جديد. ويلا حتى نبدأ يا أحباب لقاءنا المتميز لهذا اليوم. أهلا بكم أصدقائي مرة تانية. مثل ما أنا شايفين نحن الآن في برنامج مايكروسوفت باوربوينت وبالواجهة العربية وبالألوان الكاشفة لحرصي على متطلباتكم والاهتمام فيكم لحتى يكون بشكل أمثل ولائق. بداية رح نختار خلفية، وأنا اخترت يكون في إلها أرضية. طبعا هذه الخلفية أنا حملتها من موقع الفري بيك، رح أترك الرابط لحضراتكم بوصف هذا الفيديو عشان تتمكنوا من تحميل هذه الخلفية أو أي خلفية يعني على غرارة. بعد ما نحملها بتوجه إلى برنامج باوربوينت وأقوم بإدراج الصورة. بداية هذه الصورة رح تكون معنا بخلفية الشريحة، لكن هذه الصورة مستطيلة مثل ما أنا شايفين، والشريحة لسه فيها فراغات للأعلى. فلهيك شو بنسوي حتى نضبطها بالخلفية بدقة تامة؟ بحدد على الصورة، نتوجه إلى تنسيق الصورة ومنقص ناخد نسبة العرض إلى الارتفاع اللي هي 16/9. بعد ما أضبط المساحة اللي أنا محتاجها بنقر بأي مكان، بحدد على الصورة وبختار كنترول زائد إكس يعني قص، أنقر باليمين وبتوجه إلى تنسيق الخلفية، وبنختار تعبئة صورة أو شكل نسيجي، وبختار من الحافظة لحتى أقوم بتعبئة خلفية الشريحة بنفس المقاس يلي أنا أخذته للصورة تماما. رح نبدأ الآن بالرسم مباشرة يا أحباب. رح نتوجه إلى قائمة الإدراج، ومن أشكال رح نختار شكل المستطيل ذو الزوايا المستديرة، وبنكر مع السحب عشان أرسم مساحة وليكن معي مثلا بهذا الشكل، وبختار تقليل لانحناءات الزوايا بما يتناسب. بختار لهذا الشكل يكون عندي بدون إطار، والتعبئة رح تكون متدرجة. لهيك رح أرجع أنقر باليمين وبنتوجه إلى تنسيق الشكل وبنختار تعبئة متدرجة. رح ألغي النقاط الموجودة الإضافية وبسحب يكون عندي نقطة في البداية ونقطة بالنهاية. طبعا شايفين هذه النقطة هي التموج العلوي أو التدرج العلوي. خلني فقط أغيره إلى لون غامق عشان يضح لنا هذا التدرج العلوي، وهذه النقطة تعبر عن التدرج يلي هو بالأسفل. التدرج يلي بالأعلى رح أختار اللون الكاشف، ويلي بالأسفل يكون عندي اللون الغامق. وأنا محضر عندي مجموعة ألوان متناسقة. من تعبئة الألوان بختار اختيار اللون أو قطرة الألوان، وبختار اللون الكاشف هذا اللون، وبجي على النقطة الثانية وبختار قطرة الألوان وبختار اللون الغامق. هذا الاتجاه إذا ما كان واضح معك بإمكانك تغيير الاتجاه من هذا المكان يمين ويسار وأعلى وأسفل أو بالزوايا. وإذا كان اختلط عليك الموضوع بتجي إلى النوع وبتختار خطي وليس شعاعي أو متعامد أو مسار. رح ناخذ رسمتنا وليكن عندي إياها بهذا المكان. بختار كنترول زائد دي يعني تكرار للشكل مرة تانية. رح نعبئ هذا الشكل. أول شيء نختار له تعبئة خالصة وليكن معي باللون الأبيض. بضغط كنترول مع شيفت من الكيبورد وبسحب للداخل عشان نصغر مساحة الشكل. بنسحبه وليكن معي بهذا المكان، وبتحدد طبعا كنترول مع الشيفت وبنكر بسحب يمين ويسار لحتى نزود بالجهتين مع بعضهم البعض. تمام. وليكن عندي هذا الموضع مناسب لا بأس به. ممكن أنا أغير شوي بانحناءات الزوايا، ربما يكون للشكلين
أعطي شوية التفاف حبة إضافية. رح أتوجه إلى إدراج، ومن الأشكال رح نختار المثلث. هذا المثلث بضغط شيفت وبنقر مع السحب. طبعا هذا المثلث بختار له بدون إطار والتعبئة باللون الأبيض، ومن استدارة بنختار انعكاس عمودي. رح أضغط شيفت وبصغر شوي من مساحته وبنسحبه يكون معي بمنتصف الشكل بالضبط يا أصدقاء. إذا حبيت أنك توسع شوي يعني القاعدة له بضغط كنترول مع الشيفت وبنوسع عشان يكون معنا بمظهر السهم. في مفاتيح الأسهم من الكيبورد ممكن أنك تضبط الوضع بطريقة أفضل وأجمل. بحدد الشكلين مع بعض البعض وبتوجه إلى تنسيق الشكل، ومن دمج الأشكال بنختار اتحاد عشان يصبحوا معنا رسمة واحدة وشكل واحد. من التأثيرات ممكن نختار ظل، وبختار أحد أنماط الظل وليكن عندي هذا النمط. ممكن نتغير بالشفافية شوي وزيد بالضبابية بعض الشيء لتحصل على ظل مناسب. نتوجه إلى إدراج مرة تانية، ومن الأشكال نختار شكل البيضاوي. أضغط مفتاح الشيفت وبنقر مع السحب لأرسم شكل بيضاوي بمساحة معينة وليكن بهذا الشكل. طبعا بحاول تكون عندي الدائرة مثل ما أنا شايفين بمنتصف الشكل بالضبط. بختار الآلة بدون إطار. رح نحدد الشكل الأول وبنختار من الشريط الرئيسي نسخ التنسيق وبلصقه هذا التنسيق على الدائرة عشان تكون معنا بنفس التدرج. وأيضا برجع إلى التأثيرات ومن الظل وبختار معي نفس الظل اللي أخذناه. كمان إذا حبيت تعمل كثافة للظل ويضح معك ونعمل بعض الضبابية بالحواف اللي ظهرت يعطيك طابع جدا احترافي وجميل. الآن رح نبدأ بشكل جديد يعني نشتغل عليه، وهذه الفكرة لأول مرة نحن نتطرق لها. رح نتوجه إلى إدراج، ومن أشكال رح نختار شكل المثلث. بنقر مع السحب وأرسم مثلث معين. هذا المثلث رح يكون معي بالأسفل عشان يعبر لي عن أن الشكل ثلاثي الأبعاد. كيف فينا نعمل عملية محاكاة جميلة لكل هذه الانحناءات الموجودة، ونعمل انحناءات أيضا لزوايا المثلث. وهذه الفكرة لأول مرة أنا أقدمها على القناة، لهيك ركز معي بكل تفاصيل هذا اللقاء. بداية خلينا نعمل استدارة وليكن معي هذا الانعكاس، لأن أنا محتاج يكون الشكل موجود. خلينا نصغر شوي مشان نعطي المحاكاة نظامية. أعطي نقل إلى الخلفية. خلني كمان أختار تمام نسخ التنسيق مشان الأمر يكون واضح 100%. لأن رح نسمك شوي الألوان اللي هون. خلني أعطي ألوان إضافية ونزيد الكثافة اللونية بعض الشيء. تمام الآن وضح لكم منطقة الظل الموجودة بهذه النقطة. تمام، لكن أنا محتاج هاي الزاوية يكون فيها انحناء وشبيهة يعني للأشكال اللي احنا استخدمناها. فكيف ممكن احنا نطلع هاي الفكرة؟ وبعد ما رح نرجع نعدل الألوان مرة تانية، ما في عنا مشكلة. خلني أخذ المثلث ونبدأ بالعمل عليه، وبكبر شوي مفتاح الكنترول مع الماوس سكرول. رح نتوجه إلى إدراج، ومن أشكال بنختار الشكل البيضاوي. أضغط شيفت وبرسم دائرة صغيرة. بختار الآلة بدون إطار. هذه الدائرة بسحبها لعند الزاوية لهون، ورح نكبر كمان حتى، وبنضبط موضع الدائرة تكون على تماس مع الضلعين للمثلث بهذا الشكل بالضبط. رح نتوجه إلى إدراج، ومن أشكال بناخد أداة الشكل الحر. بجي على هذه النقطة الأولى يلي هون وبضع نقطة، وبسحب الرسم على النقطة الثانية وبرسم شكل. تمام، هذا الشكل برسمه بشكل طبعا عشوائي. الفكرة عندي أن هذه القطعة المستقيمة للشكل اللي رسمته يمر من نقطة التقاء الدائرة مع القطعة المستقيمة. الآن رح نحدد المثلث. بضغط شيفت وبحدد الشكل، ومن دمج الأشكال رح نختار الطرح. بيكون قمنا بعملية قص المثلث مثل ما أننا شايفين، قص المثلث ووضحت معنا الدائرة. طبعا الدائرة بضغط على الشيفت وبختار المثلث، وبناخد الآن اتحاد عشان نعمل إيش؟ شكل مثلث بزاوية مستديرة، وطريقة رائعة جدا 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 إن شاء الله. أتمنى يكون هذه المهارة أعجبتكم. بنسحب الآن المثلث إلى موضع معين، ومن تنسيق الشكل وبنختار نقل إلى الخلفية. برجع مرة تانية بحدد الشكل الرئيسي، بنختار نسخ التنسيق وبطبقه على المثلث، ورح نبدأ فقط في إعطاء الظل في المنطقة العلوية. نتأكد أن هذه المنطقة العلوية ولا مش هي. هذه أعتقد المنطقة الغامقة، لازم هذه هي، نعكسهم. تمام. طيب الآن هذه النقطة العلوية رح نتوجه إلى اللون، ألوان إضافية، وبنعمل زيادة بالكثافة اللونية.
تمام. بهذا الشكل بيكون أعطاني إيحاء الظل مع الزاوية يلي فيها استدارة. الآن رح نحدد كل هذه الأشكال وبختار كنترول زائد جي من الكيبورد حتى يصيروا معنا شكل واحد. مثل ما أنا شايفين باخذ ارتفاع معين لألون عشان أنا أرسم الظل بعد منا بالأسفل. ممكن يكون معنا الرسم الأول هون، بضغط كنترول مع الشيفت وبنقر مع السحب لأرسم الرسمة الثانية، أيضا كنترول مع الشيفت مع السحب لأرسم رسمة ثالثة اللي يكون معنا في توازي، بضغط كنترول مع الشيفت وبرسم الرسمة الرابعة. رح نحدد مع مفتاح الشيفت أو مفتاح الكنترول وباخد الأشكال كلهم ضمن مساحة الصورة بالضبط يا أحباب، وليكون معنا مثلا بهذا الشكل. إذا حبينا نصغر شوي بضغط كنترول مع الشيفت وبنكر مع السحب للداخل عشان نصغر من الأشكال بما يتناسب طبعا مع الموضوع نحن شغالين عليه، وليكن هذا الشكل هو أفضل خيار لنا. الآن نحن محددين الأشكال، ومن تنسيق الشكل بإمكاني من محاذاة أعمل توزيع أفقي عشان يكون في توزيع للمساحات ما بين الأشكال متساوية. رح أجي للشكل الأول وبجي بختار هذا المستطيل طبعا، وبنتوجه إلى علامات التدرج ونبدأ بتغيير الألوان. قلنا أن هذه النقطة الغامقة بالأسفل، بجي إلى التعبئة وبختار اختيار الألوان وبنختار اللون أنا محتاجه. باجي النقطة الثانية وبنرجع نختار اختيار الألوان وباخذ اللون الكاشف. نفس المبدأ وأنا محدد عليها، بنتوجه إلى الشريط الرئيسي، نسخ التنسيق وبننقر على الدائرة. نفس المبدأ نسخ التنسيق وبنقر على المثلث عشان نعمل الظل، ونبدأ بعكس الألوان عشان اللون الغامق اللي يكون معي بالأعلى ويعطيني إيحاء الظل. لهيك برجع بتوجه إلى مزيد من الألوان إضافية وبنزيد بالكثافة اللونية عشان يعطيني محاكاة الظل مثل ما أنا شايفين. نجي إلى الشكل الثالث، نفس المبدأ بجي إلى النقطة الغامقة وبختار من اختيار اللون التالي، وبنختار النقطة الأولى. نفس المبدأ من اختيار اللون نختار اللون مثل ما أنا شايفين بالضبط. الآن وأنا محدد الشكل بتوجه إلى الشريط الرئيسي، نسخ التنسيق وبحدد على الدائرة. نفس المبدأ نسخ التنسيق وبحدد على المثلث. نفس المبدأ كمان برجع بعكس التدرجات اللونية تمام عشان اللون الغامق يكون معاي بالأعلى، وبجي بختار اللون الغامق وألوان إضافية وبنعطي كثافة لونية أكثر عشان يعطيني محاكاة الظل. وأخيرا بجي إلى النقطة الغامقة بختار اختيار اللون ونختار اللون الغامق. بجي إلى النقطة الثانية اللي هي اللون الكاشف وألوان إضافية أو قطرت الألوان وبختار اللون. نفس المبدأ وأنا محدد على الشكل بستخدم نسخ التنسيق لحتى أطبقه على الدائرة، ونسخ التنسيق مرة ثانية لنطبقه على المثلث. بعكس تدرجاتي اللونية عشان الغامق يكون معنا بمحاكاة الظل، وبرجع إلى اختيار اللون أو ألوان إضافية ومنزيد بالكثافة اللونية لأحصل على الظل. بهي الطريقة بيكون نحن قمنا بعملية رسم 4 أشكال إنفوغراف بمحاكاة الظل والإضاءة بطريقة جدا جميلة وبسيطة واحترافية. رح نتوجه إلى قائمة الإدراج، ومن الأيقونات رح نجلب 4 أيقونات مناسبات لعرض الأفكار. على سبيل المثال أختار أيقونة أولى، عندي أيقونة ثانية، ربما يكون عندي أيقونة ثالثة، وعندي أيقونة رابعة. تمام، هذه 4 أيقونات وننقر على مفتاح الإدراج. رح يتم إدراج الأيقونات بداية باللون الأسود، وأنا محددهم. بتوجه إلى تلوين الرسم وبختار اللون الأبيض، بضغط مفتاح الشيفت وبصغر 4 أيقونات مع بعضهم البعض. بسحب الأيقونة الأولى لهون، يبدو إنه حجمها لسه كبير شوي، خلني أرجع أحدد. أضغط شيفت وبصغر حتى للداخل. بسحب الأيقونة الأولى على هذا المكان، الأيقونة الثانية على هذا المكان، والأيقونة الثالثة والأيقونة الرابعة. تمام بهذا الشكل. رح نبدأ الآن بوضع التعدادات لهذه الفقرات. أفترض لكل بند معين في عندي 4 تعدادات مثلا أو 3 أنماط تعداد. كيف ممكن إحنا نعبئ الخيارات النصوص والتعداد ضمن هذه الأشكال ونعمل توزيع جميل حتى بنفس محاكاة الألوان؟ رح نتوجه إلى إدراج، ومن وورد آرت أو من مربع نص ونفس الشيء مش رح تفرق معنا، بنختار أحد الأشكال. تمام، أبدأ بتحويل اللغة إلى اللغة الإنجليزية وبكتب المعادلة تساوي لوريم، وأفتح القوس أكتب مثلا 4.5 وأعطي إنتر عشان البرنامج يعطيني نصوص افتراضية تساعدني برسمتنا. خلنا نصغر شوي وأصغر كمان شوي، بضغط كنترول مع الشيفت لحتى نصغر بما يتناسب، ونبدأ الآن بالتعديل.
تمام. عندي فقرات إضافية ممكن أنا أزيلها الآن. تمام. وباخذ اللي أنا محتاجه فقط لا غير. نرجع بنصغر حجم الخط شوي، خلينا نكبر عشان نشوف العرض بشكل كامل يا أصدقاء. وبناخذ المحاذاة عند يد اليسار وبنلغي الظل، بنصغر حجم الخط شوي بما يتناسب معنا، وليكن معي مثلا بهذا الشكل. تمام جدا مناسب. اضغط كنترول مع الشيفت وبنقر مع السحب عشان ارسم او انا اكرر مكان الفقرة الثانية او التعداد الثاني والتعداد الثالث. ممكن أن أحدد الأشكال الثلاثة لمربعات النصوص، وبنختار من محاذاة عندي توزيع عمودي عشان تكون المساحات متساوية. بختار كنترول زائد دي تكرار، وخلني أختار وليكن عندي عنوان فقط لا غير، إن أحذف كل النصوص وأترك فقط كلمتين كعنوان. نفس المبدأ رح نصغر شوي. ممكن من خلال الشريط الرئيسي نعطي بولد ونكبر حجم الخط شوي، ونختار لون للنص يكون مناسب مع اللون الموجود للشكل الأول. أيضا بضغط كنترول شيفت وبنقر مع السحب لحتى أكرر العنوان الفقرة الثانية، وكنترول شيفت وبنكرر العنوان على الفقرة الثالثة. ممتاز. بتوجه إلى إدراج، ومن أشكال بختار وليكن عندي شكل بيضاوي مثلا. بضغط مفتاح الشيفت وبنقر مع السحب عشان أرسم شكل صغير. بختار الألو بدون إطار، والتعبئة تكون معي بنفس اللون، وبسحب هذه النقطة اللي رسمناها لحتى تكون مؤشر على إيش؟ على التعداد النقطي، فقط نصغرها حبة إضافية. الآن بضغط كنترول مع الشيفت وبسحبها وبنسخ يعني إلى التعداد الثاني، وكنترول مع الشيفت وبسحبها إلى التعداد الثالث. ممتاز وجميل جدا. الآن هذه الأشكال مع النصوص كاملة رح نقوم الآن بتحديدها لحتى ما أضل أكرر مرة مرتين ثلاث. بضغط كنترول مع الشيفت وبسحبها إلى الشكل الثاني، وبضغط كنترول مع الشيفت وبنحركها إلى الشكل الثالث، وكنترول مع الشيفت وبنحركها إلى الشكل الرابع. نجي إلى الشكل الثاني. كل ما هو مطلوب لنا إني أنا أحدد هذه المربعات، وبتوجه إلى نوع الخط أو هو لون الخط عفوا، وبختار اللون المناسب حسب تلوين الانفوجراف اللي عمالي بيتضم عنه. نفس الشيء الأشكال. تمام. بتوجه إلى تنسيق الشكل وبنختار أيضا نفس اللون، وليكن معي مثلا هذا اللون. جميل. نجي إلى الشكل التالي كمان برجع بختار لون الخط يكون معي مثلا هذا اللون، نختار يكون لون جميل يضح معنا. نفس الشيء موضوع الأشكال كمان مع مفتاح الشيفت أو الكنترول بحددها، ومن تنسيق الشكل بنختار من تعبئة أيضا رح نغير اللون. صغير. تمام. بقي عندي الشكل الأخير. أضغط مفتاح الشيفت وبحدد مربعات النصوص الخاصة بالعناوين، ومنختار اللون الأحمر، وأيضا برجع بحدد هذه الأشكال وبتوجه إلى تنسيق الشكل وبختار أيضا اللون الأحمر. رسمتنا أصبحت ولا أجمل من هيك بما يخص موضوع أنماط التعداد. رح نتوجه الآن إلى إدراج، ومن وورد آرت رح نختار أحد الأشكال وبكتب ترقيم وليكن عندي التعداد رقم 1. بختار من الشريط الرئيسي بلغي الظل طبعا مبدئيا رح نتحكم فيه بعد شوي. بختار بولد وبنختار اللون الأبيض. رح نغير ونختار أحد أنواع الخطوط، ربما نوع الخط يكون جميل ومناسب. خلينا نكبر شوي. تمام. وأعطي تكبير حتى ممكن نختار النص يكون عندي مشدود جدا عشان الأحرف تكون أو الأرقام قريبة على بعضها. الآن وأنا محدد على مربع النص بتوجه إلى خيارات النص، وبجي إلى تأثيرات الظل وبنختار وليكن عندي هذا الظل. تمام. ممكن نقلل الشفافية شوي عشان منطقة العزل تضح معانا بشكل جميل، ونزيد ضبابية فقط حتى عشان موضوع الترقيم يكون جميل للغاية. بضغط كنترول مع الشيفت وبنقر مع السحب لحتى أنا أنسخ المربع النص إلى الشكل الثاني، وبنكتب رقم 2. نصغر شوي. أيضا بضغط كنترول مع الشيفت وبسحب إلى الشكل الثالث، وبنغير الترقيم إلى رقم 3، وبقي عندي أخيرا كنترول مع الشيفت وبنسحب إلى الشكل الرابع، وبستبدل الترقيم إلى الرقم 4. بيكون حصلنا على أدوات ترقيم جميلة جدا. ممكن نضع بعض العناوين والوصف بهذا المكان على الشكل التالي. دوبليكيت لأحد مربعات النصوص. تمام. ورح نلون الآن باللون الأبيض
نكبر شوي عشان نشوف العرض بشكل جميل. ربما يكون هذا عبارة عن وصف للفقرة أو شيء من هذا القبيل، ممكن نحن نضع بعض النصوص بهذا المكان. خلني على سبيل المثال نضع النص بهذا المكان، خلني أختار الأحرف كلها كبيرة، نجعل بولد ومنكبر حجم الخط شوي وليكن معاي مثلا بهذا الشكل. تمام. خلني أرجع أختار نص آخر وأستبدل هذا النص أو لون النص بلون نظامي. خلني أختار التوسيط وخلني أصغر حجم الخط شوي، كنترول مع الشيفت، وكمان منصغر يعني فينا نقول عرض الفقرة بالعموم. بحدد الاثنين مع بعضهم البعض، العنوان مع الوصف. تمام. بس لو نحن نضبط هذا الأمر على المنتصف بالشكل. تمام. أحدد الاثنين وبختار كنترول زائد جي. راح نصغر شوي، بضغط كنترول مع الشيفت وبنقر وبحركها إلى الشكل رقم 2. نفس المبدأ، كنترول مع الشيفت إلى الشكل رقم 3 وكنترول مع الشيفت وإلى الشكل رقم 4. ممتاز. صف عندي موضوع الظل، كيف ممكن أرسم الظل أسفل الأشكال. راح نتوجه إلى إدراج، ومن أشكال بنختار الشكل البيضاوي وبنكر مع السحب لأرسم شكل بيضاوي. خليني أرسم الشكل الآن في المنطقة الخارج الشريحة مشان الألوان تبان معنا. بختار له بدون خط رسم، بلا خط. والتعبئة بختار تعبئة متدرجة. قبل ما نبدأ بالألوان بجي إلى النوع وبنختار مسار. بجي إلى اللون الأول بنختاره يكون عندي أسود، واللون الثاني كمان نجعله أسود لكن شفاف بنسبة 100%. اللون الأول ممكن تتغير بشفافيته حسب وضع الرسمة يلي عندك إياها. رح نسحب الآن الظل، ولو كبرنا شوي رح نشوف الظل جميل للغاية بهذا الموضع. ممكن أضغط كنترول مع الشيفت ونعطي مساحة أكبر عشان الظل يعني يضح معنا أثناء العرض ويكون شيء جميل بمحاكاة ال 3D. تمام. بضغط كنترول مع الشيفت وبسحب لحتى أختار الظل 2 وبنكر طبعا مع كنترول والشيفت الظل رقم 3 وكنترول مع الشيفت وبنرسم الظل الرابع، ويتأكد يكونوا معي كلهم يعني محور الشكل أو بمنتصف الأشكال. خلي فقط أعدل هاد لهون والأمور أصبحت نظامية. فقط الآن صف علي عمل الجروب، يعني بحدد كل هذه الأشكال مع بعض البعض وبختار كنترول زائد جي. نفس المبدأ كنترول زائد جي، ونفس المبدأ للشكل التالي كنترول زائد جي. خلني أحذف مربعات الألوان ما بقيت الآن محتاجة. بحدد كل هذه الأشكال وأختار كنترول زائد جي. ممتاز. الآن راح أتوجه إلى أدراج، ومن أشكال الوورد آرت ممكن نحن نختار عنوان معين ونضع العنوان اللي نحن محتاجينه كعنوان لشريحتنا. تمام. وخلونا الآن ننسق العنوان بطريقة احترافية. خلني أختار أول شيء مبدئيا تعبئة بلون معين. بختار بولد للأحرف، بختار أحرف كبيرة وليكون مثلا بهذا الشكل. ممكن تختار حجم خط أكبر. الآن الموضوع بما يتناسب مع الخلفية، بما يتناسب مع اللي أنت محتاجه، يعني كونه في عندي مراحل الجزء اليميني أكثر فخلني أنا أكبر وباخذ النص إلى الجزء اليميني. تمام. بهذا الشكل جميل للغاية. ممكن أتوجه إلى خيارات النص، رح نلغي التعبئة، بختار لألو بلا تعبئة. تمام. ونتوجه إلى خط متصل. تمام. وبختار وليكن عندي على سبيل المثال هذا اللون. تمام. وبزيد من العرض شوي وبتوجه إلى التأثيرات ورح نختار عندي توهج وبنختار نفس اللون عشان نعمل الإضاءة. خلنا نصغر شوي الحجم ونعدل بالشفافية عشان نكتب بخط الأنيون إن صح التعبير في مهارة اليوم يا أصدقاء. ممكن نختار ظل أيضا عشان نعمل منطقة العزل، وهلا رح نكبر ونشوف جمالية العرض مثل لوحة معلقة على الحائط بخط الأنيون. ممتاز وجميل جدا. الآن نحن لو شغلنا العرض التقديمي رح نشوف تصميم فريد من نوعه لكتابة الأحرف بالعنوان والأشكال 3D مع الظلال وكل شيء. كل ما هو مطلوب منا الآن نحن نعمل عملية إيش؟ عملية التحريك. فبحدد الجروبات كاملة ومتوجه إلى الحركات ورح نعطي تحريك للداخل. نجرب نشوف التأثير. مثلا نختار يكون عندي وليكن من اليسار. تمام. بهذا الشكل. ونفتح البنة الخاصة بجزء الحركة، رح أنقر باليمين ومن خيارات التأثير ونختار وثب عند النهاية. وهلا بنتحكم في موضوع التوقيت بما يتناسب. خلينا نزيد المدة الزمنية إلى مثلا 2 وخلينا نعمل تشغيل عناصر وليكن بهذا الشكل. أنا محتاج يتحرك عنصر بعد آخر. هذا العنصر الأول هو بالأخير فبسحبه للأول.
هذا العنصر الثاني بسحبه لرقم 2، وهذا العنصر الثالث بسحبه لرقم 3. خلنا نشغل من العنصر الأول. تمام، وليكن بهذا الشكل. الآن العنصر رقم 4 أنا فقط بغيره حتى يكون أيضا معي مع السابق. الآن فقط موضوع المدة الزمنية أو نسبة التأخير فقط أنا ببعدهم عن بعض شوي عشان يكون في تقدم، ليس مع بعض لكن بعد بعض. خلنا نشغل الشكل الأول مع الشكل الثاني، الشكل الثالث والشكل الرابع. بتتحكم بالطريقة اللي بتناسبك بما يتناسب مع موضوع نسبة التأخير والمدة الزمنية، الطريقة اللي بتناسبك. وإذا بتفضل تعمل الموضوع أيضا عند النقر، يعني إذا حددت الكل واخترت عند النقر، لما أنقر يبدأ بدخول الشكل الأول. أنقر، جانا الشكل الأول، ومن ثم الشكل الثاني، ومن ثم الشكل الثالث، ومن ثم الشكل الرابع. أتمنى إن شاء الله بهذا اليوم قدمت شيء فريد ومتميز ولائق بمحبين ومتابعين قناة عالمكم ومتابعي أحمد صالح الكرام. أتمنى إن شاء الله أكون عم بجتهد لأقدم دائما الشيء اللائق فيكم، فتكرما أحتاج منكم التفاعل والدعم قدر الإمكان، وشاركوني بالتعليقات عن أي احتياجات ممكن أقدم لكم إياها، لكني أسعى دائما على الأشياء ربما ما تخطر في بالكم ونقدمها بطابع احترافي يليق بحضراتكم. ألقاكم على خير ودمتم برعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.